طب يا دكتور امتى احس ان دي ملتهبه ولا واخده تان؟ يعني انا ببقى مثلا في ناس بتبقى عايزه تاخد لون بس. تاخد لون، هقول لحضرتك احنا هنا عاده في القاره الافريقيه سهل قوي ان احنا ناخد لون، وخصوصا ان احنا الشمس بتاعتنا نوعيتها والاشعه بتاعتها اقوى بكتير من الشمس بتاعت اوروبا. يعني هم هناك بيحتاجوا يدهنوا الحاجات اللي تمتص الشمس عشان شمسهم مش قويه زينا، فبالتالي بيبقى صعب انهم ياخدوا تان. اما هنا احنا سهل ناخد التان، ممكن نحط صن بلوك مناسب وهناخد تان، ممكن نحط المواد بتاعه التان، يعني اللي انا عايزه اخد تان لجسمي ممكن احط ماده من دول، بس احطها في ساعات معينه في اليوم. يعني احطها مثلا، استخدم الشمس اللي هي اول ما بتطلع الشمس بساعتين قبل ما بتغيب بساعتين، دول احسن وقت ممكن نستفيد من اشعه الشمس فيه، وحتى لو اسمرينا او خدنا تان ما نتضرش. اما بعد كده، بعد الشمس، بعد طلوعها بساعتين وقبل غروبها بساعتين، الفتره دي بيبقى سهل قوي فيها ان البشره ممكن تتحرق.